كانت نايضه ديك الساعه، فهمتي؟ كان الناس ضاربين يديهم، قلت جيت انا نضرب يدي على. كانت واحد شوية ديال الحقره في la discussion، وانا جبت ليها ال PC، جبتها، قلت لها هو ال site ديالي، انا déjà كنبيع، فهمتي؟ انا راه ما كنبيع ما والو. ساعات كنقول راه انا عندي un product market fit، نمشي ن développer ون recruter des développeurs ونصايب l'application mobile باش نقول لهم عرفتي شنو، ها هو يا هذا غنربح فيه 10 اورو، هذا 15 اورو، هذا 20 اورو، فهمتي؟ كيبان لي داك الشيء غن cartonner مزيان. كنحاول importer بلا ما نكون importateur، نجيك في مشاكل، حيت قلنا هنا غن partager يو المشاكل والتكلاخ ديالي à l'époque. الحلم ديالي غن développer une solution ونبيعوها للشركات، حيت غير un rendez-vous مع شي شركة باش ن présenter ليها ما لقيتش. ما تيشريوش ال produit على قبل ال produit، تيشريو ال produit على قبلك انت. تحط كاع المكونات ديال النجاح والمشروع ما ينجحش. المقاول خصو يكون واعر، المقاول خصو يفيق مع 5 الصباح. انا كاين واحد 80% كيقول لي هي الدولة تعطينا الفلوس، كنقول له دابا غنكمل معاه مع الوسط، نقول لي application غادي يضربني. قال لي شتي ال domaine هذا ديالنا، قال لي شكون اللي كينجحوا فيه؟ وراه تبارك الله عليك، انا ما كانش في راسي هادشي كامل. بان لينا ما فكرة ما والو، pitch درناه باردين لان عرفنا هذاك الشيء ما والو اللي درناه ما واكلش. كاين يا اما دير salarié وتبقى salarié، يا اما l'entrepreneuriat. وكانت الحلقة اليوم حلقة زوينه، انا بعدا شخصيا تعرفت على شحال من حاجة كنت كنعرفها عليك. اول درهم في حياتي غندخلو في ال business، فرحت واك ديما. احساس في شكل هذا. ولكن دابا اهم حاجة من هذه التجربة هذه، واش خرجتي بشي دور؟ OK، donc e-commerce ما ماتش، باقي قدامه سنوات، و دابا ال Q-commerce والله اعلم عاوتاني شنو غادي يجي. En parlant de e-commerce، donc e-commerce راه فيها commerce وفيها e-commerce électronique، يعني تجارة الكترونيه، فهي قبل كل شيء تجاره. وانا بغيت نسلط الضوء على هذه النقطة ديال التجاره، بغيت نهضر على product market fit. product market fit شنو هو بالعربيه؟ فيها product و market و fit، يعني المنتج ديالك وال market واش داخل فيه هو ولا لا، يعني هذاك ال product واش كيناسب هذاك ال marché فين انت غادي تبيعو ولا هذاك ال service، يعني يقدر يكون un service. هو الصراحة en fait هاد ال concept ولا هاد الكلمة ديال product market fit ماشي غير بالنسبة لل e-commerce، هي كتقول في كتقال en fait في ال domaine ديال les startups بصفة عامه. والمقاوله ناشئة في الاول فاش يلاه كتبدا اول حاجة فيها هي فكره. واحد اللي هو le fondateur اللي كيكون هو ولا السيدة اللي كتكون طاحت عليها واحد الفكره، سواء من الحياة ديالها، سواء كان واقف بانت ليه واحد ال besoin ولا هذا، وقال علاش ما نديرش واحد المنتوج، راه peut-être كيف ما انايا ولا كيف ما صاحبي ولا هذا وقع في هذا ال besoin هذا وبغى، غيكونوا وحدين اخرين. donc كيدير الفكره، تيدير les recherches ديالو، تيدير البحوثات، الابحاث ديالو، واش vraiment كاين marché، واش vraiment كاين besoin بالنسبة لشنو كاين في ال marché ديالو local. الا كنا كنديرو في المغرب، شنو كيدار في البلدان الاخرى، واش هاد الفكرة اللي déjà طاحت عليه واش vraiment هو اول واحد اللي طاحت عليه. غالبا en fait الواحد فاش كيفكر كيبان له راه vraiment راه هو اول واحد في هذا العالم، les 7 مليار اللي ساكنين في الكره الارضية، راه هو اللي طاحت عليه هذه الفكره، هو اللي يخرج هذا le truc هذا. غالبا فاش كنسولو شي كيقول واش كاين هذا ال concept ديالك شي startup اخرى، شي يقول لك لا راه ما كاينش، هذا هو انا الاول. غالبا غير غيكون soit ما دارش الابحاث ديالو مزيان، مشى لجوجل، soit هذا. mais راه c'est pas un bon point، راه اكبر غلط هو انك تقول راه هذا الشيء راه كنديرو انا بوحدي. ça veut dire soit ما بحثتيش مزيان، soit انك vraiment à côté de la plaque، حيت كاينين وانت ما عارفش. غالبا à côté de la plaque. donc هاد une fois تيدار الابحاث وكيقول vraiment راه كاين un marché et cetera، كيبدا كي tester. هو غير باش نكونوا واضحين، en fait بالنسبة للتجربه ديالي، المقاوله بصفة عامة و startup ولا e-commerce ولا اي حاجة راه مبنية على الفرضيات. قبل ما غدير هذيك البيعة والشريه، ولا قبل ما دير هذاك le deal، ولا قبل ما دير هذاك المقاوله، كدير في راسك واحد l'hypothèse، واحد الفرضيه، انه هاد المنتوج هذا بهاد المواصفات هذه غيشريوه هاد الفئة المعينة من هاد الناس هادو. هذيك الفرضية ça n'engage personne، زعما ça n'engage que toi. Du coup Que celui qui y croit. Donc باش دير هذيك الفرضية على ارض الواقع خصك تجربها، خصك تيستيها. هبط ال terrain. خصك تيستيها. فهذيك التيستا هي فين كيجي المسار ولا ال processus ديال ال product market fit. كدير واحد l'hypothèse انه هذا المنتوج بهذه المواصفات غيشريو هذه الفئة هذه. Donc غير نفتح واحد القوس على المنتوج، راه ماشي بالضرورة انه المنتوج يكون هو هذاك المنتوج النهائي 100%. تقدر دير غير كنسميو un POC ولا MVP. MVP. minimum viable product، هو واحد المنتوج اللي ماشي بالضرورة هو المنتوج النهائي، غير هو كيقرب، كيعطي نفس le service اللي كيعطي هذاك المنتوج النهائي. نعطيك شي مثال باش ما نبقاوش ندويو عاوتاني في من الاحسن، من الاحسن. l'abstrait بزاف. C'est que انا مثلا بغيت ندير واحد l'application mobile ديال ال sport، ديال الرياضه، اللي كتخلي الناس كيدويو مع بعضياتهم باش يمشيو يجريو مع بعضياتهم في نفس الوقت، يمشيو يبارطاجيو les scores ديالهم، اني شنو درت اليوم في 5 كيلومتر، درتها مثلا avec une vitesse ديال 6.60 et cetera، ولا 6.59 ولا 7 minutes et cetera. ما غنمشيش نمشي نديفلوبي ونغوكروتي des développeurs ونصايب l'application mobile باش نقول لهم عرفتي شنو، ها هو يا ونمشي نبيعها للناس et cetera. لا، غادي ندير un simple truc اللي هو غيعطي نفس ال service ولكن بلا ما نديفلوبي. Un exemple زعما flagrant، ندير un groupe Facebook مثلا، ولا un groupe WhatsApp، ولا un club. Je vais créer un club اللي غيكون gratuit لهذوك الناس، غيتجمعوا فيه وغيبداو يبارطاجيو مع بعضياتهم غي et cetera. Donc الا بانوا لي ان هذوك الناس عندهم واحد l'intérêt وانهم بداو تيخلصوا مثلا على un service et cetera، هذيك الساعات كنقول راه ان عندي un product market fit. الا بان لي ان هذاك le service اللي عطيت ماشي بزاف اللي intéressés به او لا ماشي، غنحول هذاك le produit لشي حاجة اللي هي عندها اهمية بالنسبة للناس ويقدروا يخلصوا عليها حيت مهمة بزاف. هاد ما كنقولوش شنو هو product market، ماشي كتمشي كدوي مع الناس وكيقول لك راه c'est bon، ça واش زوين. ça nous intéresse. لا، هو واش الناس خلصوا ولا ما خلصوش. واش منكم ولا ما منكمش. الا خلصوا هي هو product market fit. ايه، حيت غيقول لك زوين وكاع اللي بغيتي، ولكن النهار غتجي تبيع ولا لا، من قال قد حيت في الاول كاينين شي وحدين تيديروا gratuit، قدو ياخذوا ما يقولوش راه نايضة راه vraiment ماشي غير قالها، تيحس بانه واعر et cetera، ولكن ما يخلصش عليه. Une fois يدوز ال paiement صافي. يقدر ما يخلصش عليه، ماشي غير حيت ما عجبوش، حيت هو ما عندوش ال budget، donc ما كاينش un product market fit. Oui، وهاد القضية product market fit مهمة بزاف، لان كيقولوا في هذاك ال Y Combinator، اللي هو ال YC، اللي هو اكبر incubateur ولا accélérateur في العالم ديال les startups، قال لك اسيدي 95% ديال les startups اللي كيفشلوا في العالم، سبب الفشل الرقم واحد هو ال product market fit، يعني كيكونوا هما زاقلينها ما بين هذاك produit service وال marché فين غيتحط. راه قال لك هذاك اسباب الفشل، خليني من انني ما عنديش فلوس، ما لوفيتش، خليني من ال recrutement، خليني من ما عرفت شنو، ولكن قال لك ال top 1 ديال الفشل هو product market fit، يعني تبقى غادي شحال ما بغيتي، لما كاش product market fit غتفشل، غتفشل tôt ou tard. المهم ماشي هاد الفشل زعما خطر، هو خطير كون voilà. ما غاديش نتلاحو. وانا d'ailleurs بغيت كاين واحد تفكرت راسي بعدا، حيت قلنا غادي نبارطاجيو المشاكل مع الناس. انا ملي كنت بديت، bon، بديت في e-commerce تقريبا في 2011، يعني كانت نايضه هذيك الساعه، فهمتي، كانوا الناس ضاربين يديهم، قلت جيت انا نضرب يدي، علاش لا. بغيت نتلاح ال e-commerce ودويت مع واحد السيد، ديك الساعة كنت انا في فرنسا، كنت خدام وباغي ندير side business. حنا نفتحوا القوس ديال ال side business. ال side business هو فاش كتبغي دير un business à côté de الخدمة ديالك، يعني à temps partiel كتبغي تجرب شي حاجة pour arrondir هذوك les fins. هذيك هي احسن حاجه. قلنا نتلاحوا لها. حيت هذه هي الخطوة الاولى للمقاوله. ودويت مع واحد السيد كنت في فرنسا وقال لي انت مغربي وهذا، قلت لي قال لي انا عرفتي انا كنت في بلاصتك، قال لي نجيب انايا دوك les produits ديال زيت اركان ونبيعهم انايا في فرنسا en ligne. والله الا تكارطوني درت شي ديك ها produits naturels. Cosmétique وهذا. قلت والله الا عنده الصح، علاش ما فكرتش فيها؟ ما زدت معاه لا هضره لا والو، فهمتي؟ مشيت هبطت المغرب في العطله، قلبت على واحد fournisseur، شو زعما ما كاين لا مزيان. ما كاين لا étude لا والو، فهمتي؟ مشيت مقصد. المهم مشيت عند ال fournisseur. قبل ما نمشي عندها يا ربي شنو درت؟ درت un site web ما développيتوش باقي، عقل واحد ال service شي 25 اورو الشهر كيعطيك ال template وكتعمرو، فهمتي؟ درت landing page طق طق، les produits، دخلت هذاك ال fournisseur، دخلت ال site ديالهم، خديت تصاور، copier coller، MVP كيف ما قلتي، هو site ولكن راه ما فيه لا produit لا والو، ما تقدر تشري، ما تقدر دير حتى شي حاجه، ها كتدخل وكتشوف كاتالوج. وعاد مشيت شفت ال fournisseur، باقي عقل، مشيت عندها، déjà حقراتني à l'époque، فهمتي؟ شكون نتايا وهادي اش باغي دير؟ بديت عليها فرنسا ما فرنسا. كانت واحد شوية ديال الحقره في la discussion، وانا جبت ليها ال PC، جبتها قلت لها هو ال site ديالي، انا راه déjà كنبيع، فهمتي؟ انا راه ما كنبيع ما والو. جبت لها ال site، شافت les produits ديالها محطوطين، فهمتي؟ 25 اورو هادي. قلت لها راه فرنسا، قلت لها والله الا مزيان، صافي. donc دزت هذيك la barrière ديال الحقره في المغرب، فهمتيني؟ parce que كنت déjà يلاه débutant ديك الساعه، وهي fournisseur كبيره، فهمتي؟ داخل كتهضر على معمل grossiste. فين؟ في كازا ولا؟ في كازا، في كازا. باقي لحد الان كندوز حدا كنتفكرها. ما علينا، صافي، قالت لي OK. قالت لي صافي، قلت لها donc بغيت des produits باش نبدا. قالت لي صافي سير، انا غادي نصيفط لك un devis فيه des produits، وديك الساعة انت غتشريهم من عندي وتبيعهم. donc مشيت، قلت OK، مشيت فرنسا، صيفط لي ال devis. ال devis كان فيه des produits، انا ما عندي حتى شي دراية بهداك الشيء ديال ال cosmétique ولا ارغان ولا شنو هو، crème de jour، crème de nuit، هذا massage، tout ce que tu veux. المهم صيفطت لي واحد ال devis فيه تقريبا واحد 20,000 درهم ديال السلعه، 2000 اورو. ديك الساعة كنا كنداخروا شوية من ال salaire وداك الشيء، 2000 اورو مزيانه. قلت بلاتي، حنايا ingénieur قارين maths وداك الشيء ولا logique، نديرو واحد business plan خفيف ظريف. دخلت ال Excel، شديت la liste، حطيت la liste de prix، كل produit ها هو بشحال، وبديت كندير زعما prix de revient، ها بشحال غتبيعوا ليا هي، ها بشحال transport، ها بشحال غندير la pub، ها هو ال site، ها هادي هادي، ها بشحال غنبيع. صافي، هذا غندخل فيه 10 اورو. شحال من produit درتي؟ كانت une vingtaine de produits. D'accord. فهمتيني؟ من الاحسن، المهم مزيان في الاول. هادشي كله كنعاود، عارف واش شبعان اخطاء، فهمتيني؟ لا لا. انا لا. عارف. راه مزيان، راه هاد vraiment دابا هاد ال use case اللي كدير مزيان، غير ندخلوا فيها في ال détail، راه c'est راه نقدروا نحطوها carrément في startup. تكمل. Bien sûr. Donc صافي، درت داكشي théoriquement، هذا غنربح فيه 10 اورو، هذا 15 اورو، هذا 20 اورو، فهمتي؟ كيبان ليا داكشي غنكارطوني مزيان، غندير الفلوس باركان. قادينا المسائل، صافي، قلت لها je valide le devis، صيفطت لي ال facture، صيفط لي هذاك ال paiement proforma، ما عرفت شنو هو، غادي ندقه دقه. Donc هذه في الاول. دابا السلعة غتصيفطها لي هي من المغرب لفرنسا. C'est un paiement alors que انت stock غيكون عندك، c'est ça؟ اه، غنشري stock من فرنسا، غتصيفطوا لي. ماشي بالضرورة انك حتى، فهمتي، ماشي بالضرورة انك تخلص حتى تاخذ la commande، عندك شي واحد باغي يشري عاد باش tu peux commander من عندها. وحنا جايين ليها، ولكن دابا هي مع معمل، ما غاديش تبقى تلعب معاك commander لي وحده جوج. هي زربات، انا ما كنتش ليها حتى شنو، قلت لها عطيني une proposition، فهمتي؟ هي قالت واحد 2000 اورو نعطيوها لهاد خينا. انا قلت bon مزيانه، 2000 اورو كاينه، ماشي مشكله، غادي نهضر. المهم صيفطت ليا، دخلات السلعة الديوانه، تما فين بدا تخوفيش، بداو المفاجات. انا مريح في فرنسا، ما عارفش شنو هي importer بعدا، فهمتي؟ وراه كنحاول importer بلا ما نكون importateur. وصلتني هذيك، كيفاش غادي نخرجها؟ Il me faut un transitaire. كتسول، OK، Google transitaire هذا. اتصلت بوحدين، قلت لهم ها نتوما، ها هي ال facture اللي جاتني، ها السلعه، ها فين هي في المطار ولا ما عرفت شنو هو، قولوا لي شنو كاين. عطاني حتى هو ال devis، قال لي شحال تخلص. داكشي بدا كيطلع، هو القضية حامضه. ما علينا، قول يمكن كان قال لي واحد 700 اورو ولا شي حاجه. قلت ماشي مشكل، زيد دخلها في Excel، حتى هي كانت في ال devis واحد 700 اورو. Je n'ai pas le choix، ما عارفش كيفاش سلعتي تما، حطيت 2000 اورو. Excel غادي وكيزيرني، فهمتي؟ جا داك الشيء، السلعة غادي يصيفطها ليا، صيفط لي la facture. حيت في الاول ما كنتيش بالضرورة سولتش على دير هاد la partie ديال الترانزيت، حيت اصلا جيتي للمغرب، فهمتيني؟ وشحال من واحد غادي جاي للمغرب و c'est l'objectif، c'est juste pour tester انك غير باش تعرف déjà بعدا اينا produit غيتمشى لك مزيان، اينا produit اللي عنده ال quantité. حيت شحال، je pense ماشي بزاف، 2000 اورو لا في la quantité تقدر اصلا تقسمها، تشريها عندك، تحطها في كازا بعدا déjà. مرة مره. ماشي بالضروره، voilà، ماشي بالضرورة ديها كامله. و ما كناش عارف. اها، كمل. فهمتي، دابا تقدر تصيفط في الكار شحال من حاجه. المهم انا déjà je pense الخطا الاول هو انني شريت stock وما متيستيش، فهمتي؟ ما درتش داك الشيء ديال، ما عرفتش داك الشيء واش غيتمشى ولا لا. ستوكيت وعاد باغي ندير ال business. انا نجيك في المشاكل، حيت قلنا هنا غنبارطاجيو المشاكل والتكلاخ ديالي à l'époque. هذاك ال transitaire صيفط لي ال devis 700 اورو، قلت ليه سير على الله طحن. صيفط لي la facture فيها 1000 اورو مثلا ولا 1200 اورو. قلت ليه فلان، ها هو ال devis 700 وانت كتقول لي la facture 1100. قال لي ما قريتيش كامل، كانت في الاخر دايرين طابلو ديال les prix ولتحت كاتبين en sus. هذيك en sus شنو هي؟ en sus frais de ما stockage، شي تخربيق. المهم شي حاجة اللي à définir، to be defined. غتزيد هذيك en sus مع هذه غتعطيك، بغيتي ما بغيتيش سير خلص. تا هو دير لي virement. احنا دابا 2000 اورو ولينا مخلصين تقريبا وقيلا. المهم هذوك les frais وليت مخلص شي 2000 اخرى ديال السلعة ديك. 100%. Peut-être pas 100%، نقول واحد 1500 اورو، 1500 اورو. Donc هذا prix de revient غير l'achat. صافي، تليفرينا وداك الشيء، قاديت ال site، ديك الساعة كانت finalisé. مشيت كن imprimer des flyers، داك الشيء كنفرقهم في les boîtes aux lettres. المهم ديك الساعة ال ads باقي يلاه في البدايات ديالو. مزيان، sur فيسبوك. Sur فيسبوك، صافي لونسيت، درت ال ads، فيسبوك ads باقي شوية داكشي في شكل، ما كاينش لا créatif الفيديو داكشي، كانوا غير des photos. كدير des photos، كنصور les produits، تصاور ما بغاوش يطلعوا مزيان، فهمتي؟ ديك arrière-plan هذا. المهم improvisation totale. لونسيت ال ads اليوم، لغدا جاتني commande الاولى. اول درهم في حياتي غندخلو في ال business، فرحت، ouais، commande، هادشي خدام وداكشي حياة. صافي غادي livrer، قلب هادي المسائل. احساس في شكال هذا. ياك؟ تفكرت. اول درهم. فكرتيني اول. بين لينا، عاود لينا اول درهم. لا، كتحس براسك vraiment واحد la fierté، واحد براسك فخور. كتقول كاع هادشي اللي درت كامل راه خدم، la formule اللي كومبوزيت، formule chimique، عطات هذاك ال produit، فهمتي؟ المهم ما غاديش نطولوا على الجمهور ديالنا. من بعد ما بقات كتجيني حتى شي commande، فهمتيني؟ عييت ما ندير في ال ads، كنزيد شوية في ال budget، درت اشهار في الراديو، المهم ما خليت ما درت. المهم بعنا شوية وداك الشيء ما تمشاش. كنت باغي نبارطاجي هذه القصة لانها قصة فشل، يعني it's failure story من الاول حتى الاخر. وانا à mon avis الخطا الاول هو انني مشيت ستوكيت، شريت stock بلا ما تيستي، يعني ما درت حتى شي test، ما درت حتى شي étude de marché. Je n'ai même pas، تخيل معايا، ما مشيتش نشوف في انترنت بشحال كيتباعوا داك les produits، لا فكرت في شي حاجة سميتها ال concurrence، واش هذا prix acceptable ولا لا. Donc ملي نجي ندير pricing داكشي طلع، la marge ما بقى ليا والو. وليت كنشوف في انترنت كنلقى الناس كيبيعوا ارخص مني، يعني وليت كندير اورو، 2 اورو prix de revient. شحال من مرة بعت بالخساره. Bon، بعنا de temps en temps، كانوا شي مبيعات، mais صافي à un moment donné سديت هذاك الشيء، ما بقاش، ما كانش viable sur le long terme. ولكن دابا اهم حاجة من هذه التجربة هذه، شنو هما الدروس اللي واش خرجتي بشي دروس؟ دروس، كاين واحد الدرس كبير. حيت هذيك هي اهم حاجة في هذه الحياة هذه. اه، كاين. الا كنتي راه ماشي هذاك les produits ديال اركان ولا ال business ولا ال e-commerce هو اللي مهم انك تنجحوا ولا ما تنجحوش. المهم اللي مهم راه هو وليد avant او وليد après. متفق معك. C'est très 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 important. مشاو فلوس، مشات شي 5000 اورو ما بين ال site. ما مشاتش، هذيك راه تعلمتي بها، هذيك راه. ومشى شوية الوقت، مشى واحد العام مثلا. هذاك هو le prix à payer. Le prix à payer effectivement. Donc تبارك الله une leçon غالية ولكن فيها الارواي لان وشنو هو دابا الدروس اللي الدروس كاينين بزاف، mais je pense الاول من الاصل كاين هو. ما درتش l'étude ديالي، ما درتش product market fit اللي هضرنا عليه. مثلا ارغان، OK، c'est de cosmétique، راه مزيان، مطلوب في l'Europe، ولكن شكون اللي باغي يشريه؟ لمن باغي تبيعو؟ وهذوك الناس شحال باغيين يشريوه؟ ما هادشي كامل ما étudiيتوش. يعني تلقنت واحد الدرس اني الا باغي ندير commerce en général aujourd'hui، que ce soit commerce ولا e-commerce، عمرني ما غنت engagea شي سلعه، un stock، alors que مازال ما شفتش ال client ديالي، ما عارفش هذاك ال marché شنو غنبيع ولا من غادي نبيع. Donc à mon avis هذا من الدروس الكبيره. و d'ailleurs سنين من بعد j'ai repris ال e-commerce، بدلت l'approche، وليت كندير test، كن tester les produits. ما عنديش كاع ال produit كاع، كنمشي غير نشوفو كي داير، كن lancer ال ads، كندير créatif، كنشوف كيفاش داير، واش الناس كيدوزو les commandes. ملي كيدوزو les commandes، ديك الساعات عاد كنمشي انا كنتقدى le stock au fur et à mesure بين. هذه مزيانه هذه effectivement. دابا انت التجربة ديالك مختلفة على التجربة ديالي الصراحه. نتايا فاش مزيان نبداو ن partageيو، parce que انا وياك قرينا ensemble، ولكن كل واحد من بعد القراية كل واحد مشى في produit، انت مشى في chemin. انت كملتي effectivement في فرنسا وانايا خدمت directement par la suite. En fait انايا ما كانش عندي هاد القضية ديال ال side business. انايا كان عندي واحد الحاجة اللي هي كنت باغي ندير المقاوله من نيشان من القراية نتلاح. من الاول. من الاول. الشباب و كتقرا على، ما كانش ايلون ماسك هذيك الساعات، كان بيل جيتس، كان سميتو ديال فيسبوك حتى هوايا et cetera. مارك. مارك زوكربيرغ. ستيف جوبز. ستيف جوبز effectivement حتى هوايا. وكان واحد المقاول belge، فابيان بينكرز. هذا كنت متاثر به بزاف. هذا هو اللي خلق المقاوله ديال اودو. اودو، اي. واش عرفتي اودو؟ Voilà. كان في الاول سميتو تايني او ار بي، ومن بعد اوبن او ار بي، ومن بعد اودو. انا في الاول effectivement هاد TinyERP، وانا كنقرا، كان الحلم ديالي غن développer une solution ونبيعوها للشركات، بحال solution de gestion ولا هذا. كنت صايبت واحد la solution في PFE ديالي، solution de gestion ديال le temps. يعني انت من ال PFE وراك غادي في داك ال mindset ديال المقاوله. ولكن صوبتي solution في PFE ديالك. اه، ولكن غير واحد الملاحظه، هذاك ال mindset راه ما عنده حتى علاقة بال marché وما عنده حتى علاقة بال terrain. غير في راسك. بحال قلتي حلم ديال واحد دري صغير، طفل، فهمتي؟ كيحلم وتيقول راه vraiment هذا الشيء غت clique على واحد le bouton، هذاك الشيء اللي غ développer راه هو اللي غادي يخدم. Alors que ماشي، المقاوله ما عندها حتى علاقة بهذا الشيء. Effectivement راه c'est un bon début. ولكن بلاتي، اسمح لي، حيت انا قريت معاك في واحد la période، واش انت قريتي business، l'entrepreneuriat؟ لا. حنا كنا في des études scientifiques. Informatique، voilà، ingénierie informatique. Donc voilà، انت informaticien de formation on va dire، ياك؟ OK. Et du coup مشيت كنقلب. المشكل اللي لقيت انايا، donc هاي عندي une solution اللي في راسي انايا راه احسن solution، فهمتيني؟ وكتاخذ شوية من هنايا وكتاخذ شوية انترنت وتقلب un code تلصقو مع هذا، تت tester وتقول هذا الشيء راه زوين. المشكل اللي كان عندي à l'époque، ما كانش ما كنتش كان خصني غير annuaire ديال les entreprises باش ن contacterهم. كان عندي اول مشكل ما لقيتش، بغيت غير un rendez-vous مع شي شركة باش ن présenter ليها، ما لقيت justement. و à côté كنت داير justement تا stage effectivement مع une banque اللي خدمت. ايوا قلت عرفتي شنو، وكان كان كان كانت الخدمة زوينة في البنكه، بواحد l'ambiance، بواحد المشروع كان يلاه غادي يبدا، stratégie et cetera. قلت خلاني هذا le truc هذا، قلت اجي نخدم ونكمل en parallèle على هذاك le truc اللي بغيت. Donc بديتي الخدمة finalement، دخلتي ال salariat. التجربه اللي بغيت ولا التجربة هذه اللي درتها، شنو هو الدرس اللي تعلمته؟ C'est que في المقاوله باش تبدا، غالبا ما تيكون هذاك العميل ولا ال client الاول ولا الثاني ولا ال client ات الاولين ما تيشروش ال produit على قبل ال produit، تيشرو ال produit على قبلك انت، حيت كيعرفوك. هذه في التجربة ديالي الخاصه، اللي ماشي بالضرورة انها، فهمتيني؟ التجربة ديالي الخاصه، حيت كانت B2B، c'est un produit اللي الشركات، ماشي B2C، ماشي بحال ال e-commerce ولا هذا. B2B، business to business، يعني شركة كتبيع شركه. بالنسبة للشركات. B2C، انت كشركة كتبيع المستهلك، انا وانت والعائله، et cetera. Du coup خدمت في هذيك، خدمت مع البنكه واحد 3 سنين. في هذيك 3 سنين، في هذاك المشروع et cetera، تعرفت على ناس، وهذوك الناس هما اللي من بعد فاش خرجت ودرت المقاوله ديالي، كانوا هما اول الزبناء اللي خدمت معاهم. اللي كان قبل impossible انني نتعرف عليهم، ولا impossible انني غير ندوي معاهم. مزيانه ال trajectoire اللي عاودتي عليها، intéressante. علاش؟ حيت علاش قلتها؟ كاينه. حيت بعض المرة الناس كيتخيل لهم انه كاين trajectoire وحده ديال كيفاش دير مقاوله ولا كيفاش تنجح. النجاح حتى هو راه نسبي. كيفاش تنجح في شي مقاوله ولا كيفاش انك توصل للهدف ديالك، ما كاينش trajectoire. كل واحد والتجربة ديالو، كل واحد وهذاك le truc اللي غادي الاشياء اللي غيعاونوه، sachant que واحد الحاجة مهمة مهمة بزاف كيدخل، بالنسبة لي انايا، كيدخل في هذه القضية هذه، راه تقدر دير produit واعر، تقدر دير produit واعر، تقدر دير تحط كاع المكونات ديال النجاح اللي بالنسبة لك نتايا، والمشروع ما ينجحش. علاش؟ حيت tout simplement في المقاوله وفي المشروع راه كاينين شي حوايج اللي خارجين على الارادة ديالك، وخارجين على ماشي غير بالضروره. كاين ce qu'on appelle des facteurs externes. هذوك les facteurs externes ما عندهم حتى علاقة بك نتايا، وما كيعرفوكش نتايا، وماشي لانه مع الوقت تعلمت ان بعض المرات حتى فاش كنشوف، كتلقى المقاول خصو يكون واعر، المقاول خصو يفيق مع 5 الصباح. المقاول دوش بارد. خصك تكون انت اللي غتخلق المعجزات. راه ماشي، راه الحياة كاينه نسبيه بزاف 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 بزاف. علاش؟ غير باش ندويو حنايا علميا، باش ندويو بواحد la logique، بالمنطق، شنو هي مقاوله ناجحه؟ مقاوله ناجحة هو واحد ال timing، كنقول واحد ال timing اللي هو يا ملائم، واحد ال produit ملائم في واحد ال marché ملائم، ياك؟ timing ماشي انت اللي كتحكم فيه. timing شي حاجة بحال دابا هذا ال même produit e-commerce، كنت خلقت انا وياك 50 عام هذه، ما عنده حتى معنى. اه، كاين effectivement شحال ديال الناس جربوا شي حوايج شحال هادي وما صدقوش ليهم. حيت ماشي le bon timing. اللي جربوا يقدروا دابا يخدموا. حيت ماشي le bon timing. Effectivement. الفكرة كانت مزيانه، ماشي ديال داك الوقت. Effectivement. هذا الوقت ولا من بعد. وال marché حتى هو، الا شديناك انت وليد في هذاك ال e-commerce، بهذاك le truc ديال ارغان et cetera، انت تحطيتي في ميريكان مثلا، اما انت في فرنسا ولا في ميريكان، هادشي ماشي انت اللي كتحكم فيه. كاين. عاد كنجيو le produit، ولكن les deux الاولين ماشي انت ماشي كتحكم فيهم. Donc راه النجاح entre guillemets فيه une part ديال la chance، اللي هو le bon timing و le bon marché. Oui، d'ailleurs الله انا من قلتها، البارح قريت واحد l'entrepreneur معروف في فرنسا، واحد Eric Larchevêque، هو اللي داير واحد داكشي ديال البيتكوين، داير واحد اش كيقولوا ال wallet physique، اش كيقول لك، كتستوكي فيه هذا. قال له البوكر نفعني في l'entrepreneuriat، وبقى كيعطي les leçons، قال لك كيفاش نفعني البوكر. Bon، انا ما كنشجعش الناس يلعبوا البوكر، المهم ما لعبوش القمر، فهمتي. بين قوسين le poker ك concept، il a expliqué، قال لك effectivement في ال business كاين شي حوايج حنا حاكمينهم بحال البوكر. قال لك البوكر ملي كتلقى un champion ديال البوكر راه ماشي كيتساطح، ما تبقاش تقول لي un jeu de hasard، راه déjà هذاك حاكم بحال اللي قلتي 90% ديال les process، حاكم الاعصاب ديالو، حاكم l'adversaire، حاكم التصرفات، كيشوف كيفاش كتميزي، كيفاش هذا. Donc جمع هادشي كامل. Attitude ديالو. Tout ce qu'on peut maîtriser، maîtriser، وعاد كتخلي هذيك 5% ولا 10% ولا 20% ديال la chance، تما فين عاد كتبان la chance ولا des choses qu'on maîtrise pas، ظروف، ما عرفتش، جا الكوفيد، législation تبدلات، جا شي قانون جديد et cetera. Donc effectivement، mais واحد كمقاول بعدا يتفوكاليزا على داكشي اللي يقدر هو يحكم. متفق معايا ياك؟ يدير بعدا. Bien sûr، نقدر نقول لك واحد الحاجة اخرى مهمه، ان المقاول الناجح entre guillemets من غير كيميتريزي الحوايج اللي كيتحكم فيهم، خصو ياكسبتي الحوايج اللي ما كيتحكمش فيهم، وهذه صعيبة انك تاكسبتي ان كاينين شي حوايج اللي ما كتحكمش فيهم، و une fois كتاكسبتيهم، ديك الساعة باش la chance كتبدا تخدم في الصالح ديالك. هو ندخلو، je pense la chance finalement كديكلونشيها، فهمتي، يعني هي راه كاينه بحال شي لعيبة كدور ولا غتنوض شي plan. كنسميوها la synchronicité. La synchronicité. شنو هي la synchronicité؟ هو tout simplement شي حاجة كتفكر فيها، فكرتي في واحد الانسان ولا في واحد السيد ولا في السيدة وغادي في الزنقة ولا هذا وغتلاقى معاه ديك النهار، صافي بما انك فكرتي فيه ولا كتفكر انك خصك واحد مثلا واحد ال client ولا فكرتي في واحد ال produit ولا فكرتي في واحد الحاجة وغتلاقى مع واحد السيد غيدوي لك على هذيك l'occasion اللي انت كنتي باغيها et cetera et cetera. ايه. هذيك كاين شي ناس كيقولوا la chance، كاين شي ناس كيقولوا la synchronicité، وكاين كيفاش تبروفوكيها، كيفاش انك تخليها او انك تدير شي عوامل كيخليك انك تشوفها. هاش كيفاش نشرح لك. هي لا، انا متفق معك. حتى انا هذيك la synchronicité ما عارفش هذيك الكلمه، ما عرفتش كنتش واش فهمتيني عارفها. ولا لا. ما كنتش عارفها، ولكن مآمن بهذاك الشيء اللي قلتي. حتى انا pour moi tout est lié في l'univers، فهمتي، يعني ما كاينش شي حاجة تساطيح، ما كاينش تساطيح، n'existe pas. حتى التساطيح راك انت كديكلونشي. مشينا بعيد. مشينا بعدنا، غرقنا. المهم هضرنا على شوية الاخطاء بعدا quand même، وهضرنا على les leçons. Donc هذيك la leçon ديال finalement كنقول لها انا راه product market fit quand même، واخا غير c'est du e-commerce. علاش؟ حيت في e-commerce عارف ان aujourd'hui ملي كتبغي دير du e-commerce، tu dois trouver اش كيقول لك ال winning product، يعني خصك تلقى هذاك المنتج اللي باغا تشريه واحد الفئة معينة من الناس بهذاك الثمن. دابا هادشي اللي كتقول راه زوين بزاف، زوين بزاف، sachant que دابا انا وياك effectivement بحال نقدروا نقولوا complémentaires. انا ما عمرني ما درت e-commerce، درت المقاوله. انت effectivement عندك تجربه في ال e-commerce، وفاش كدوي كنشوف la projection على المقاوله، فهمتيني؟ حيت دابا فاش كتقول winning product وفاش كتقول les hypothèses وكتيستي، راه la même chose في ال market product fit. دابا هذاك غير منتوج صغير وانت راه الفكرة Tu dois tester. L'idée كامله. وشنو هو الفرق ما بين واحد مقاول ناجح اللي غينجح، ça veut dire غادي غيمشي بعيد في الفكرة ديالو et cetera، وواحد اللي غيمشي على قد الحال ولا ما غيمشيش قد الاخر et cetera؟ Pardon، هو هذاك الاول في السرعة ديال l'exécution ديالو، في السرعة ديال les tests، في السرعة كيفاش كيقلب، كيفاش كيتيستي، كيفاش كيدير l'action اكثر من الاخر، فهمتيني؟ بحال حيت في واحد الحاجة مهمة حتى هي غندويو عليها مزيان، que ce soit ال e-commerce، je pense que ce soit startup ou l'entrepreneuriat de manière générale، c'est de la vente. بغينا ولا كرهنا، c'est la vente واحد la science، c'est une science. ما عرفتش واش في راسك ولا لا. La vente راه ماشي شي حاجة اللي كتجي et cetera. ما كنعتبرهاش ك science. لا، c'est une science. ملي قلتيها طبعا غادي تكون. C'est une science. علاش؟ حيت عندها واحد ال processus، عندها واحد les critères وعندها واحد les actions. Une fois تديرهم راه le résultat il est garanti. بحال c'est comme une équation. علاش؟ Parce que tu appliques ce qu'on appelle la loi des nombres. ما يمكنش انت دويتي مع ثلاثه الناس وغتقول لي هذا ال produit ماشي winning ولا هذا ال produit ماشي ناجح ولا ال produit ماشي هذا. الا بغيتي تدوي مع الا بغيتي يكون عندك واحد ثلاثه ديال les clients fidèles، ça veut dire بقاو معاك اكثر من 6 شهور، عام، et cetera، خصك au moins ت recruter واحد سته، ça veut dire شراو من عندك. باش يكونوا شراو من عندك، ça veut dire au moins خص يكون عندك واحد اكثر من هذوك هما les 10%. وديما tu appliques، خصك au moins tu dois contacter اكثر من واحد 100 حتى 150. Oui. Donc هنا كتولي l'exécution، la vitesse ديال l'exécution. مهم هاد القضيه. لا، عندك الصح، la vente c'est une science. مزيان الواحد على الاقل يوعى بهاد القضيه اللي قلتي، حيت bon انا براسي قلت لك راه ما كنعتبرهاش ك science، و les idées reçues راك عارفهم انت، ملي كتهضر مع المغاربه كيقول لك هذاك عنده، هذاك ما عنده، هذاك كيعرف يبيع، هذاك ما كيعرفش يبيع، هذاك كيعرف يبيع حيت عنده le relationnel. الاغلبيه في المغرب كتقول لهم شكون هو le plus bon commercial، le plus bon vendeur، يقول لك هو اللي عنده la tchatche، كوتو كوتو، هو اللي كيعرف يهضر. الباقي ما غيهضر لك لا على projection ولا على prospection ولا على CRM، فهمتي؟ ما كاينش هذاك الشيء. لا، مزيان. وانا غنعترف عاوتاني، غنعطيكم في ال failures ديالي. انا حاولت، درت بزاف ديال les side business، نقول لك بزاف، على الاقل واحد 10 ديال الافكار، جربت وطبقت وبعت، ما بعتش، فشلت وعاودت، حتى وحده منهم ما صدقات الى يومنا هذا. واذا بغيت نلخص السبب الرئيسي من غير هذاك l'e-commerce اللي تزقل، السبب الرئيسي ديال الفشل ديال الافكار ديالي، علاش ils n'ont pas vraiment vu le jour ولا ما مشاوش le marché، لانني ما كنعرفش la vente، ما كن maîtriser هاش. و j'ai compris que حبست واحد الوقيته، قلت هادشي كامل ما كنعرفش نديرو حيت ما كنعرفش نبيع. كنقاد تويشيات، كن développer des choses، des SaaS، بزاف e-commerce entre autres، ولكن ما كنعرفش هذاك ال client كيفاش، comment le cerner، فهمتي؟ Donc la vente، فهمت ان un bon entrepreneur pour moi خاصو يكون un bon vendeur، لانه واخا يكون عندك اوعر produit، اوعر SaaS ولا اوعر ميكرو ولا اوعر كاميرا ولا اوعر service، الا ما عرفش تبيعو سير لوح، ما غيبيعش راسو. هو كيقول لك لا حكا هذاك راه واعر، راه يبيع راسو. ما كايناش حتى حاجه ما كتبيع راسها، جربناه. واخا تطلق الاشهار وال ads، الا ما انت هذاك الاشهار ما صرعتيش مزيان، si tu ne vends pas في la pub، حتى حاجه ما كتبيع راسها. انا j'ai compris que نهار غادي ننجح في l'entrepreneuriat هو النهار اللي غنكون مستعد، كنعرف نبيع، ولا يمكن نجيب شي واحد اللي هو نتحد معاه باش هو يكون un bon vendeur. Donc ماشي بالضروره، مزيان هذه النقطه اللي قلتي، ماشي بالضروره واحد اللي هو تيكون تيعرف كلشي. غالبا تيكونوا في les startups ولا في المقاول بصفه عامه minimum جوج، minimum جوج. اه، في les startups. واحد تيكون plus عنده علاقه بالتكنيك، واحد عنده plus علاقه ب la partie business، vente، et cetera. Effectivement. وعندك هذه القضيه، la remarque اللي قلتي ديال حنا في المغرب تيقولوا هذاك عنده المعارف، عندك هذاك عنده في راسو، c'est inné، عنده، تيعرف يبيع، et cetera. كاين دابا ما تنقولش انايا راه حنا كاملين متساويين في la chance ديال la concrétisation. دابا هذاك اللي عنده المعارف ولا هذاك اللي كاين ce qu'on appelle des ratios، هذوك les ratios، بحال دابا انا مثلا اللي ما كنعرفش نبيع، باش نوصل لثلاثه les clients خصني ندوي مع minimum ديال 50 ولا 60 واحد، وهذاك اللي عنده inné مثلا ولا هذا يقدر يدوي غير مع 10، il va concrétiser les 6. اه، يعني انت المجهودات اكثر والوقت هو اكثر، انت غتعطل وغتخدم عليها اكثر، هو عنده سهله لان المره الاولى ماشي c'est pas fatal. المره الاولى، حيت كاين واحد la courbe d'apprentissage، في الاول غتعلم شنو هما les réflexes. مية. حيت راه c'est la pratique، فاش غدوي مع الناس واحد الاول غادي تبدا دير واحد les patterns، واحد les signaux غيبداو يجيوك. الا كان كيدوي بحال هكا، الا طرح هاد الاسئله هادو، الا دار واحد les réactions par rapport لهذا، الا كان غيبان لك واحد الاهتمام وغادي تبدا. تعرف كيفاش t'adapter ال discours ديالك et cetera، اللي هو tout simplement مع la pratique. راه ما كاينش شي وصفه سحريه. الواحد لما تعلمش هذيك المشكل ديالو عاوتاني. OK، قبل ما نختموا هاد ال product market fit وهاد هذا، واحد l'anecdote اخرى باش نضحكوا شوية quand même. اخر ال failures ديالي، اخر فشل تفكرته في الكوفيد وبغيت partager هنا لانني je suis curieux، بغيت نعرف انت شنو غادي تقول، كيفاش غت commenter، و aussi الناس كيظنوا في هادشي. ملي كان الكوفيد تخشيت في واحد l'incubateur، واحد le truc en ligne كانت دايرة HEC Paris en ligne. جاني واحد ال mail، ما عرفت كيفاش، عمر ال formulaire غتدخل. عمرت ال formulaire، دخلت، تقيدت، قراونا داكشي en ligne، product market fit، داكشي على حقه وطريقه، Y Combinator، ها كيفاش كنديرو، ها Airbnb كيفاش نجحات، هادي كيفاش نجحات. صافي، وقال لك غادي دير ال projet ديالك، دير اللي بغيتي، libre، حنا غنعاونوك، accompagner وكم في certaines étapes قبل le lancement وهذا، ومن بعد غت pitcher يو لينا و après y aura deux gagnants، فهمتي، deux gagnants غياخدو شي حاجة وغادي هذا. صافي، قلت مزيانه، كوفيد وهذا، donc كان وقت الفراغ، فهمتي، راه كنخدمو télétravail وهذا، و après ما كاين ما يدار en général، علاش لا؟ surtout ال digital، كلشي digitalisé. donc قلت انا غندير شي application، فهمتي، ندير، علاش لا؟ المهم طاحت علي واحد الفكره، عرفتي ديك اللي كيقول طاحت علي فكرة ما طاحت على شي واحد، فهمتي. قلنا حنا في المغرب دابا les commerces راهم مقصحين، les commerces locaux راه ما كيجي عندهم حتى شي واحد وهذا، اجي نديرو حنا une application، une plateforme ديال la proximité، فهمتي. بغيت كوافور في المعارف، بغيت كزاف الحي الحسني، يجيب لي اقرب واحد، ندخل عنده ونشوف واش عنده les produits، نعيط ليه ولا ن commander. قلنا نديرو هادشي حنايا. المهم قرينا داكشي على حقو وطريقو، درنا، c'était un truc على un mois ولا 2 mois، ما عقلتش. المهم étape par étape، business plan خفيف ظريف وداكشي. ومن بعد كانت ديك l'étude de marché، قالك خصك ولا بدا ديرها باش تشوف product market fit، غتهبط لل terrain وتشوف شنو واقع، واش هذوك الناس داكشي اللي كتصاوب فيه واش باغيين يشريوه ولا لا. OK، donc كان خاصني نهبط ديك الساعه، كان كنا نخرجوا، donc كان ما كانش ال lockdown، كانت القضية مطلوقه شويه. 2020 je pense، ياك؟ la dernière période. المهم كنا déjà خرجنا ديك الساعه، يمكن لك تخرج. درت، المهم انا متبع l'Europe، فهمتي، حيت كاع هذوك اللي خدمت معاهم في l'incubateur c'est des Européens، يعني mindset market ديالهم هو l'Europe، وانا market ديالي هو المغرب، l'Afrique. donc قلنا غنديرو des questionnaires وغنمشيو عند les clients potentiels وغادي تبقى تقول لهم دابا انا هادي شنو خصك. صاوبت les questionnaires، imprimé تهم، داكشي، صافي، هبطت لل terrain. خرجت، شكون غنشوف؟ غنشوف حلاق، غنشوف magasin ديال prêt-à-porter et cetera. وتما بديت كان je me heurte à la réalité، فهمتي. اللي هي؟ قعد، المهم قاديت المسائل وداكشي، un bon plan، une application غت sauver الناس، غيشريو من عندهم هادي. فهادوك les questionnaires كانوا des questions du genre، في الاول كتقول لهم شنو هي الحاجة اللي تقدر تعاونك باش انت تبيع اكثر مثلا، فهمتي. دوك questions de base. فهمتي، la valeur. تما الله يعطيك صحيحتك، شنو من الاجوبة اللي كيعطيوني؟ المهم انا كاين واحد 80% كيقول لي هي الدولة تعطينا الفلوس، فهمتي. هذاك كيجاوب هذاك السؤال الاول، كيقول لك الدولة خصها تعطينا المساعدات. كنشوف هذاك formulaire طويل، كنقول هذا دابا غنكمل معاه نقول لي application غادي يضربني، فهمتي. صافي، كتكمل معاه، كدير الصواب بالزربه، طق طق، شكرا، الله يعاون. زعما vraiment ماشي واحد ماشي جوج، بلا ما نهضروا على لا. كيبقاوش كاع يهضروا معاه. لا لا لا، يتسنى يتسنى، راه كنت تجي تشوف هذاك الوقت اللي كانت الدولة باغا تعاون، يمكن كانوا تيقلبوا، كنا كندويو على دوك اللي تضروا من جائحة كورونا وغيكون مساعدات. du coup فاش كتجي عنده كتقول له راه لي الفلوس، وشنو كيطيح له في بالو؟ انت راك مع الدولة ولا مخدمك الدولة ولا انك راك. راك هذاك الشيء غتمشي تعطيه للدولة باش تقول لهم راه انا متضرر اكثر. وقت كنقول لهم في الاول راني مصايب واحد l'application باش غادي نعاونكم وداك الشيء، ومن بعد فاش كتبغي تعمق المهم كاين شي مصائب. ودخلت عند واحد كوافور و كانت قضية عنده ميته، كاش كيدخلوا الناس، دخل شي واحد ولا جوج، قلت ليه واش نرجع من بعد؟ قال لي لا لا دخل، فهمتي، ما عنده ما يدار. قلت ليه راه واحد l'application وداك الشيء، قال لي مرحبا مرحبا. اجي انا ما كانش مول en fait، عاد عقلت. كانش مول. قلت ليه واش كاين مول الشيء؟ قال لي لا ما كاينش. وهذا علاش بغيتي؟ قلت ليه راه application وداك الشيء. قال لي اجي اجي انا نعاونك. قلت الله فاعل خير، هذا غيعطينا هذا هو، فهمتي، هو في ال terrain راه يقول لك شنو كاين. مرحبا، جلس هذا، جيت لهذاك السؤال، قلت ليه دابا انت كحلاق كوافور وداك الشيء، شنو هي العوامل زعما اللي تقدر تعاونك باش يكون عندك بزاف ديال ال clients وداك الشيء؟ قال لي شنو نقول لك واحد الهضرة ما قالها لك حتى شي واحد. قلت ليه؟ قال لي اسمعني مزيان. قلت ليه انا نسمعك. شديت الستيل وباغي نقيد هذاك الشيء اللي غيقول. قال لي شتي هاد ال domaine هذا ديالنا، قال لي شكون اللي كينجحوا فيه؟ قال لي اللي كيسحروا. قال لي راك تجي نتايا وكت investir وهذا وهذا وما كيصدقش ليك، علاش؟ قلت ليه ما عرفتش. قال لي وكيجي الاخر من موراك كيحل حداك، ها هو كيسحر، ها هو خدم ليه كلشي. قلت له شكرا، وانا نكتب magie sorcellerie. Donc فهمتي، بديت كنكتشف شي حوايج اللي ما كنتش كنتوقعهم. دابا في customer discovery فاش كتمشي كتعرف ال client effectivement، شحال من واحد سولتي في ال total ديال هذا؟ في ال total واش غنقول لك، شي 300 واحد. À chaque fois كنقول غن abandonner mais كنوع، فهمتي، راه دزت من ال coiffeur، prêt-à-porter، وحده كتبيع الورد، قهاوي، زعما vraiment نوعت. 300 مزيانه، ولكن دابا حط راسك في بلاصة هذاك مول المحل ولا هذا. حاول en fait شنو هو الهدف من customer discovery؟ ماشي بالضرورة ان انت كتمشي بهذيك في راسك ان عندك هذيك l'application خصك تلصقها لي عندك وراه، لا. وهذا خطا. سير بالهدف باغي تفهمو. Donc فاش تسولو soit حاول تسمع. en fait الهدف ماشي هو السؤال في حد ذاته، الهدف هو حاول دير des questions ouvertes، اجوبه مفتوحة باش هو يبدا يدوي. Bien sûr الا جاوبك شي واحد à côté de la plaque بحال دابا هذا، كدير ignorer، كتخلي كتشوف واحد، فهمتيني، واحد 2% 3% هذوك ما عندهم حتى علاقة بالمنطق ديالنا، كتخليهم وكتشوف شكون هما اللي vraiment عندهم le besoin، وكتشوف هذاك ال besoin كيفاش تجاوب عليه. اه هي انا je pense ديك ال questionnaire مشيت biaisé. فهمتيني؟ انا راه غادي ب la solution في دماغي. سير. كنبقى دوك les questions كنجرو لعندي باش سير ب question. بعض المرات خلي داك questionnaire وسير معاه انت، يقول لي شنو هما الحوايج قلت لي، ولا الا جينا عندك مثلا وقلنا مثلا كيفاش تقدر هذا، شحال كتدخل في، ماشي شحال كتدخل، سولو شي question اللي هو انه ما يكونش محرج باش يجاوب. و de la même manière خلي انه يكون مرتاح باش يقول لك ال maximum ديال الحوايج اللي قدو يعاونوك باش تفهم، باش ترجع عاوتاني المرة الثانيه، حيت المرة الاولى هاي كتاخذ من les informations، المعلومات، عا باش المرة الثانيه فين ديك الساعات هو déjà تيعرفك وانت تعرفو، donc كتبقى كتكون داك الشيء ciblé. كت incrémenter شوية داك. وراه تبارك الله عليك، انا ما كانش في راسي هادشي كامل السي. ومحاولات، كنقول لك انا كنحاول وكنفشل. بلاتي شوف شنو وقع لي ملي درت هذوك les questions كاملين، فقدت الامل، فهمتي، je ne croyais plus لهذيك l'idée. المشكلة كان الوقت l'incubateur وخاص السؤال. كنتي كدير بوحدك هادشي كامل؟ لا، كنت مع ثلاثة ديال الناس. مزيان هادي، دوك ثلاثة الناس. En équipe. مزيان، ثلاثة الناس معاك كتلاقى معاهم physiquement؟ Oui. مزيان. كنا en équipe كنديرو les questionnaires، كل واحد كي هذا. وشنو وقع هو finalement جمعنا دوك les questionnaires وداك الشيء، بحال اللي قلتي الفكرة بان لينا ما فكرة ما والو، صافي on y croyait plus. و l'incubateur مشكله، صافي ما بقاش الوقت، سيمانه وخصك ت soumissionner و MVP وتخربيق وهذا. صافي، on a bâclé le travail و pitch درناه باردين، لان عرفنا هذاك الشيء ما والو اللي درناه، ما واكلش، بيتشينا وخسرنا وداك الشيء، صافي طوينا الصفحه. مزيان مزيان، لا مزيان. دابا هاد la méthodologie هادي دابا لا عاودتيها؟ انا على يقين ما غنعاودهاش بهاد الطريقه. صح، ça marche، ça marche. وكانت الحلقة اليوم حلقة زوينه. انا بعدا شخصيا تعرفت على شحال من حاجة ما كنتش كنعرفها عليك. ياك؟ والله العظيم. ايوا، المهم الواحد قلتي خصو يفشل باش عاد يتعلم. المهم حنا فشلنا، واش تعلمنا ما عرفتش، mais المهم الحمد لله بعدا شفنا شي حوايج. en tout cas peut-être انا دابا راني ماشي ناجح في هادشي ديال المقاولات، ولكن بحال قلتي اكتشفت هذاك العالم شنو هو، عرفت الصعوبات، مازال ما لقيتش الحلول ديال ديك الصعوبات. مثلا قلت لك الصعوبة الاولى هي la vente، اللي ما كنعرفش نبيع، ما غاديش، soit خصني نتعلم نبيع، soit نشوف شي واحد اللي هو عنده دوك les compétences. ال marché عارفو حتى هو كيفاش خاصك، عارف الصعوبات ديالو، مازال ما عارف حتى هما كيفاش ن attaquer. donc اكتشفت ان ce n'est pas évident، l'entrepreneuriat ماشي هو داكشي اللي كيتسحب لينا، surtout في digital، لان كنا كنقولوا ال digital ساهل، ال no code وال AI وداكشي، غتصايب شي لعيبة تخرج بها. دابا اكتشفت ان تقدر تصايب دير اللي بغيتي، ولكن باش تبيعها تماك فين خاصك، تما فين ال skills الحقيقيين ديال l'entrepreneur، que ce soit ال soft skills، انك commercial، انك كتفهم المشاكل ديال ال client. وانا ما كنفهمش، ما كنعرفش كيفاش نهضر معاه، كنقول ليه كيفاش باغي تربح فلوس، وواحد كيصيفطني في الشرق وواحد في الغرب. فمهم اكتشفت ان c'est un monde difficile. وانت قلتي واحد اللعيبة قبيله، واحد القوس ونسيت ما درناش بين قوسين، هضرتي على خرجتي من القراية ومن بعد خدمتي، وهذا je voulais highlighter هذه القضيه، لان الناس aujourd'hui في ال social media كيقول لك حكا كاين يا اما دير salarié وتبقى salarié، يا اما l'entrepreneuriat. كيقول لك salarié راه هي ال rat race، راه هي ما عرفت شنو، راه ما كنستافدوا والو في ال salariat. انت احسن مثال هو هذا، لانك tu as eu besoin du salariat باش تعرفتي تما على ال portfolio ديالك، ياك، les contacts وال clients. قلتي كون ما عرفتش، كون ما خدمتش مع هذوك الناس ما غاديش نبيع ليهم. من غير portfolio، حتى الطريقة ديال الخدمه، ديال الطريقة ديال la gestion ديال، بالعكس. شتي الواقع. راه مدرسه. شتي الواقع كي داير. الخدمه هي مدرسه، على حسب عاوتاني انت شنو اختاريتي، على حسب الواحد شنو باغي يدير. كاين deux choses، soit كتدخل الخدمة وكتقول او غيحرتوا عليا، راه هذاك هما اللي تيستافدوا، donc خصني نخدم le minimum. soit كتدخل بواحد ال mindset انك راه غتعلم، انك كتبني باش شي حوايج غادي تستعملهم غدا وبعد غدا. وديك الساعات ça change énormément، صافي الحياة ديالك كامل كتبدل اصلا. انت كيفاش كتخدم، كيفاش كتجي الصباح، كيفاش الشاف ديالك كيتعامل معاك et cetera. كايناش طريق وحده finalement. bien sûr. واحد دقه يتعلم، ياكل الدق وعاوتاني يطلع وهي غاديه. نتمناو كل نجاح الناس اللي باغيين، اللي déjà مقاولين، والناس اللي باغيين يبداو في l'entrepreneuriat ان شاء الله. ان شاء الله. تبارك الله عليك با عماد. تبارك الله عليك. وان شاء الله الحلقة المقبله. حلقة مقبله ان شاء الله.